صباح الخير حبيباتي، جمعة مباركة. اليوم تاني عيد لرمضان، اليوم تاني عيد لرمضان، اليوم تاني يوم لرمضان. ان شاء الله يكون ما غلبكمش. انا لحد الساعة راهو ما دار لي والو الحمد لله. انا عندي مشكل، شوفوا هنايا قست صباعي هنايا، شوفوا كيفاش صرات الهم، تسمى شغل راني قاعدة نخدم شوي شوي. المهم حبيباتي، اليوم جبت لكم كيفاش ديروا رشامات القنادر العيد بطريقة سهلة وبسيطة جدا. تبعوا الفيديو للاخير باش تستفادوا. بالنسبة للبنات، بالنسبة لي نلقى ال j'aime تاعها فيه بزاف، par exemple 10 جامات، 20 j'aime، 30 j'aime، رايحة نعطيها numéro تاعي تواصل معايا واتساب، تعطيني l'adresse ونبعث لها الرشامات هادو اللي راح نديروهم اليوم كامل. بصح بشرط يكون les j'aime تاعها، تسمى تبارطاجي la vidéo وتقول لهم يروحوا يحطوا j'aime عندها، فهمتوني؟ واش نحتاجوا البنات؟ تحتاجوا هذا نيلو normal بناتي، تبع عند ال quincaillerie، 15 متر دير لك ما شاء الله. نحتاجو هذا ولا ديرو بالستابيلو العادي normal، ولا بالسياله اللي عندكم normal، تسمى نتوما اللي راح نديرو بها. انا هنا نديرها لكم باش لازم تبان. دوكا نخليو غير واحد نخدمو به ونخدمو الاخرين. bon دوكا واش راح نديرو؟ دوك البنات، دائما وابدا الرقابي تاعنا تاع القنادر تقال يجيو من 0 ل20، هذه هي، ومن 0 ل10. هادو بالنسبة للقنادر تقال تاع القنادر تاع العراس. بصح بالنسبة للقنادر تاع الدوم 12، 13، السمينه خلاص 14، 15. حنايا نديرو 13، الرقابة تاعنا تجي 8، تسمى تجي 12 على 8. donc par exemple حنديرو حنايا هاد العفسة، voilà، bien sûr يجو فيها زوج خطوط، ديروا فيها cassé وكما تحبوا تعمروها عمروها. انا مهم نعطيكم الافكار، كما قلت لكم نعطيكم الافكار وانتم ابدعوا. هنايا رايحة نديروا التناظر. شوفوا البنات كيفاش ديروا التناظر. هي ها الرقبة تاعنا كيفاش خدمنا غير الجهة هذه، donc نديروا هكذا باش نديروا التناظر. دوك تخرج لنا رقبة. هذه هي المعلومة الاساسية في القنادر ككل en général، تعتمد على القياس برك. ها شوف ها الرقبة تاعنا جات، هذه تاع قندوره العيد simple تدوم. donc نديرو رشمه، اي رشمه. دوك انا راح ندير رشمه من راسي، par exemple نبداو بورده تاع ال cassé bien sûr، ولا تحبوا ديروها بلونجاسات ولا ما على باليش انايا. voilà هكذا، هذه نديرو رقبة هنا، نديرو رقبة بالتناظر، فهمتوني؟ دوك من بعد ندير لكم رقبة نديروها منا بعفسه ومنا بعفسه. تبعوا الفيديو دوك تفهموا. par exemple نزيدو ورده هنايا. كما قلت لكم التعليق اللي يدي بزاف ال j'aime راح نبعث لكم هادو الرشمات اللي راح نخدمهم معاكم. ما على باليش شحال من رشمه حنديرها معاكم، راح نبعثها لكم من عندي، تلكو غير la livraison 45,000. ما على باليش شحال من رشمه راح ندير. bon رشمنا هذه هنا، هذه par exemple نديروها بال cassé، voilà هكذا، ماشي cassé، قصب الرقبة تاعها. مع العلم ال cassé راهم داير راي العيد هذا. انا ما حكمتش قنادر الاخر، جا عندي عرض بزاف على القنادر وما حكمتش، tellement عندي تاع العرايس لا غالب، لازمني نكمل تاع العرايس. كنت بكري صح نخدم تاع العيد، دوكا خلاص ما عادش نقدر، ما اسفه ما نقدرش نحكم تاع العيد، بصح نقدر نعاونكم بالرشمات. اللي حبت البنات تنضم لدورة ال cassé تنضم، مرحبا بكم. راني دايرة promotion تاع رمضان، راهي promotion الاخر ما يلحقش، راهم قاعدين يسجلوا فيها وبقوة. مرحبا بكم. دوره ال cassé راني درت فيها promotion، حبيتوا تزيدوا تدخلوا في دوره المحترفات ثاني راني درت لها promotion، مرحبا بكم. هذه البنات aussi تمشي كيما هكا بال cassé. راني عندي واحد 3 سنين ملي درت لكم العفسة هذه وراهي زادت رجعت الحمد لله. تما اي حاجة راني ندير فيها راهي مازال قاعدة تمشي ومازال تمشي. العفسة هذه راني خدمتها من قبل في واحد القنادر، كما نهار كنت نخدم قنادر تاع العيد. شوفوا هنايا هكذا نزيدو نجيبو عفسه هكذا، هذه تسمى قندوره، تقدروا ديروها حتى تاع مهيبة، تقدروا ديروها تاع هكذا حطات عدلات تاع الاخر تاع العرس، كيعود عندكم عرس في الشتاء، فهمتوا، في الربيع. تقدروا ديروها في الكريب، تقدروا كيما تقدروا ديروها في الاخر، كيما تقدروا ديروها في قندوره قطيفه، في هذاك قطيفة royale، تقدروا ديروها تاني في الساطا كيما تحبوا. هاي الطريقة سهلة ماهله كما تقول ام عبدو. دوك حنا نديرو هكاك شغل حاجة خفيفة. donc واش نديرو باش هذه تجينا منا هكذا بطريقة سهلة. واللي حبت ما تغلبش روحها ما عليها غير تبارطاجي la vidéo لي نلقى بلاش انت هي الاخرى اللي علقتي وبارطاجيتي بزاف la vidéo، راح نعطيهم لك حبيبتي. المهم انا اللي نلقاها عندها نسبه partage بزاف ونسبه les j'aime عندها بزاف كما قلت لكم من فوق 10 وطلع، بعد 10 ايام نبعث لها هادو الرشمات كامل، سواء تحب دير رشمه منهم في للعيد، سواء تحب ديرهم العيد الكبير، تديهم تخدم بيهم كيما تحبوا حبيباتي. شفتوا البنات، راني نعاود برك على هذيك تاع من اللور. ان شاء الله الا لقيت اقبال على هاد la vidéo راح نزيد ندير لكم فيديو، ندير لكم تاع صدر بلوزة وهراني، ندير لكم تاع قنادر العيد aussi في الاسبوع هذا بعدا، وندير لكم تاع قنادر تاع العراسه. فهمتوا؟ الا لقيت اقبال كبير على هاد la vidéo. راني كنت قادرة دوك ندير لهم للبيع، نبيعها 50 50 50 وانا مدايره l'affaire، بصح لا انا نفضل نديرها لكم مسابقة احسن، نديروا شوية تشجيع في القناة وشوية لكم. ها هي البنات رشمتنا راهي واجدة. دوك نديروا لها un manche خفيف هنايا، par exemple ال manche تاعنا bien sûr نديروا هذه الحافة، الحافة هذه لازم تتبع واش تتبع هذه وتتبع هذه، تجي هكا manche خفيف برك هكذا. ما خبيت عليكم والو، ما دركت عليكم والو، درتو بالتفصيل الممل، ودرتو اليوم في تاني عيده، يعني نهضر غير على العيد، في تاني يوم من رمضان. ما زلت نزيد ندير لكم رشامات، ما باليش الا نزيد ندير لكم زوج ولا ثلاثة ولا ما باليش، راني انا والوقت تاعي وشحال دالي la vidéo هذا. bon النص تاعو bien sûr ديما نديرو ورده، الورده هذه واش تقابلها لوايه، parce que الاخر تاعنا راهي تعتمد على الريش واللواي. هكذا وهكذا وهكذا. هنا نديرو ختامها مسك، 3 ريشات. وفي نفس الحكاية البنات نزيدو نطويو باش يجينا التناظر. attention البنات تخدموا من ريسانكم، لازم التناظر. voilà ها هي هكذا، ونزيدو نفس الحكاية. هذا manche يجي منا ومنا. هاي رشمه تاع العيد الاولى راهي واجدة. كنت قادرة دوك ندير لها 80,000 ولا 50,000 ونبيعها، بصح اللي تدي التعليق تاعها يدي اكثر من j'aime، رايحة ان شاء الله نديرها لكم في نبعثها لكم باطل. دوك نزيد نديرو زوج رشمات خلاف. سامحوني البنات الاضاءة راهي شوية عيانه parce que راني نصور في الكوزينة، هي اللي متوفرة عندي فيها الطابله وما فيهاش طاقات، ما شغل راني نخدم بالتعافير. bon هنايا انا راح نديرو نعينو الرقبة تاعنا كيما موالفين، وشنو نبدلو برك. par exemple هذيك درناها شغل على شكل V، هذه نديروها هكا. هذه نديروها حاجة خفيفة parce que النيلو تاعنا ما يكفيناش، نبدلو bien sûr. ان شاء الله نلقاو اقبال على هاد la vidéo، ان شاء الله تستفادوا منه وتعطيونا رايكم في les commentaires. ما تنساوش البنات بال j'aime وال partage والدعم. هيا مرحبا بكم. اني مريضه واني قاعدة ندير لكم في الاخرة، اني قاعدة باش نحيي القناة parce que القناة راهي ماتت. bon البنات دوكا حنا واش حنديرو، رايحين هادي حنديرو غير un motif فيها، un motif و un manche، يجي زعما شغل على جهة برك. bon نديرو ورده تاع ال cassé bien sûr، نبدلو الموتيفات على الاولى باش ما تجيش كيف كيف، باش مولاتها اللي رايحة تديها تقدر تخدم بها. نديروها هنايا عناقد تاع عنب، والله ما على باليش انا العناقد هادو كيفاش راح تسميوهم. هادو الطريقة تاعهم تاني راني كنت مدايرتها لكم من قبل. ديروا هنايا استخاص وديروا هنايا السيبورات ولونجاسات الصغيرين، الدموع الصغيرين. بالنسبة اللي حابة ندير لها رشمه spéciale ليها راني نوفر البنات، راني نحكم في الرشمات كل وحده ورشمتها. هنا راح تقولوا لي باللي راهو ماهوش قاعد يدير parce que منين مسحته بالماء، هو لازم نخليه يشيح، بصح انا راني مزروبه، راني مانيش قاعدة له. Voilà. هنا نعمروها، بما ان كملناها لازمها تتعمر وتجي نفسها هكذا. عجبتني، جات باهيه البنات، تجي باهيه و simple. وبالنسبة لهادو الرشمات البنات، كيما الرشمه الاولى تقدروا تخدموها في يومين، الرشمه هذه تقدروا تخدموها في نهار. هنا غتجي بياره برك، بياره. المهم شوفوا، تحبوا هذه نديروا لها التناظر تجي على الجهة اللي منا، تحبوا ديروها كيما منا. انا هذه خممت نديروها un motif برك، حاجة خفيفة. المهم دوكا نديروا ال manche تاعها، واللي هو bien sûr نديروا الخطوط اللي راهم لازم. واش ديروا هنا، واش تمشيو، par exemple نمشيو دربوكه ودمعه كيما اللي درنا هنا، دربوكه ودمعه، دربوكه ودمعه، دربوكه ودمعه. Déjà راني نعتلكم طريقه التعماره. هنا نديرو الورده تاعنا، صبروا نبدل هذا parce que بان لي خلص. نفس الطريقة البنات، ها نمشيو غير بهذه العفسة تاع العناقد تاع العنب، هما حاجة ما يشبوش العنب خلاص. Voilà هكذا. هنا bien sûr نديرو عفسه هكذا، هادو les pierres اللي درناهم هنا نديروهم هنا. كما قلت لكم البنات المبتدئات هنا هكذا. وهذه البنات الريشة هذه ديروها بال cassé، اللي قراو عندي في الدورة تاع الكاسيه مع اللي يعرفوا يخدموا الورده هذه بال cassé. Bien sûr البنات نفس الطريقة، هنا لازمنا نستعملوا التناظر parce que ال manche لازم يجي كيما خوه. البنات ماشي كي قلت لكم زعما 10 جامات زعما تبارطاجيوه غير 10، لازم تبارطاجيو بزاف parce que كاينه قادرة وحده تجيب 20 j'aime. هنا ما جاتش في التناظر دوك نفاصيها. سمعتوا البنات قلت لكم قادرة وحده تجيب 20 j'aime، وحده 50 j'aime، وحده 200 j'aime. تما اللي تجيب اكثر واحد، اكثر وحده فيكم تجيب اكثر j'aime رايحة نبعثهم لها باطل، فهمتوا؟ وإلا عجبتني الحكاية ولقيت التفاعل لقيت اقبال، رايحة نزيد ندير لكم رشمات واحد اخرين ونبعثهم ان شاء الله. شغل نديروها مسابقة واحدة اخرى. ها هو ال manche وها هي الرشمه تاعنا هذه واجدة. شوفوا حبيباتي دوك نروحوا للرشمه الثالثة. الرشمه الثالثة نبدلو في الرقبة، نديروها في اكيد 8/12. الا حبيتوا البنات ندير لكم رشمه تاع جلابات ندير لكم. المهم راني قعدت لكم رمضان هذا ان شاء الله ندير لكم. نديرو التناظر تاع الرقبة تاعنا. هنا ال V لازم نخدموهم في زوج بزوج بالمسطره، parce que ما نقدروش بلا مسطرة، راح تجينا معوجة الحاله. ها رقبتنا. Donc واش راح نديرو هنا؟ راح نبدل لكم في الرشمه. الاولى درناها بالتناظر، الثانية درنا à manches، الثالثة نديروها بلا تناظر، فهمتوا؟ Donc نبدلو شوية في les motifs، نديرو هذه الريش، الورده على شكل ريش. هذه البنات راهي كاينه تاني في الدورة التعليمية عن بعد، نخدموها soit بال cassé، soit تحبوا نتوما ديروها بيارات، كيما تحبوا، فهمتوا؟ نبدلو في les motifs كيما قلت لكم، نخدمو حاجة جديده. هو كلش راهو déjà الحاصل داير هكذايا. اللي وصلت معنا لحد الان في la vidéo مازالت ما حطيتش ال j'aime، نقول لك حبيبتي حطي ال j'aime، ما عندك ما تستناي. هكذا هنا باش تجينا شوية معمره. تحبوا البنات تعمروها كل بال cassé، عمروها. كيما هذه تجي ستخاس وفي نصها ال cassé، تما باش ما تجيكمش حاجة بزاف، باش ما تجيكمش حاجة كيما هذه تجيك قدره سلعتها تجيك واحد 300,000. حق يدك في هادو ديري 300، 250، 300 حتى 350. هنا نديرو هكذا باش تجينا معمره، نرشقوها soit دربوكه soit عدسة وسمسمه، واش عندكم ارشقوا. هادو ملاحظة البنات، هادو الرشامات راهم منقولين من حتى صفحة، يعني قاعدة نخدم معاكم على الستار وعلى ربي، تقولوش زعما راني شفناهم وما شفناهمش، راني قاعدة نخدم فيهم دوك بعد هكذا. شوفوا البنات دوكا حنا واش حنديرو، راح نديرو عفسه منا، بصح ماشي نفسها هذه، راح نديرو عفسه وخلاص. يعني كيما قلت لكم هذه راهي ماهيش بالتناظر. هيا voilà، تحبوا تعرضوا في الرقبة عرضوها، parce que ماشي قادرة تكون مولاتها سمينه. انا هذه la taille standard، la taille 42 44. هذه ديروها ب les strass ودربوكه وجوهر العفايس. هذه نسميوها رقبة بدون تناظر، فهمتوا؟ Donc ديروا لها à manches تاعها. Donc انا هنايا الفيديو تاعي يحبس parce que راهو فيه بزاف، دوك نديروا ال manche تاع هذه وخلاص. المهم كيما قلت لكم لان نلقى الفيديو تاعها التعليق تاعها فيه اكثر نسبه تاع les j'aime، راح تدي هادو الرشامات باطل من عندي، تسلك غير la livraison. وبالنسبة الى عجبكم la vidéo ولقيت عليه اقبال تاع هاد العفسة، نعود chaque semaine ندير لكم فيديو كيما هكا. لا السمانه هذه لا عجبني ندير لكم، بصح نهضر على الفطر خطره بخلاف، كون تعجبكم الحكاية ولا يا اختي ندير لكم، ما كاش مشكل وماشي خسارة فيكم. المهم نتوما تدعموا القناة وانا عليا الرشامات، ما تخافون والو. هاي هكذا. واللي حبت البنات تخدم الرشامات هادو راهو السعر تاعهم من 50,000 وطلع، ما يقولوا لكم لا غاليين لا ماشي غاليين، 50,000 وطلع، ما كاش من هذه تاع تحت 50,000. 50,000 اصلا ما عاد دير والو، فهمتوني البنات؟ Donc بصح ال manche تاعها لازم يكون بالتناظر البنات، parce que ما كانش ال manche مستحيل يجي بلا تناظر. Voilà هكذا. المهم ديروا واش كاين هنا نحطوه هنا، فهمتوا؟ هاني قستها. هكذا نطبقوا على زوج. هاي الرشمات راهم واجدين، ما عليكم غير ب les j'aime وال partage، بارطاجيو ومرحبا بكم. même كنت تعجبني الفكرة نولي motif تاع جيلاتين نديرها، ندير لكم عليهم مسابقة سدوره تاع وهراني، بصح انا نخدم sur commande سدوره تاع وهراني. المهم اي حاجة نخدم كيما هادو ماهمش sur commande، هادو درتهم لكم spécial تاع العيد باش تتعلموا وحدكم في الدار. المهم حبيباتي ما عليكم غير بال j'aime ال partage ومرحبا بالجميع. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، ينعاد علينا بالصحة والهنا. ما عليكم غير ب les j'aime.